صباح الخير، صباح الخير ما. السلام عليكم دراري بنات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ديما خويا كنصور بالليل، داكشي علاش خصني ندوي عاوتاني بشوية باش ما نفيقوش مالين الدار. الحمد لله بريت، داكشي علاش عاوتاني مكنا الفيديوهات. وبطبيعة الحال غادي نشكركم على الفيديو اللي فات، التفاعل اللي فيه راه هربان، العز لكم الاخوان من القلب. داكشي علاش بغيت هذا الفيديو هذا يتفرقع ب les likes، يعني الا كنتي مازال ما درتيش like دير like، الا كنتي ما مابونيش تابونا صاحبي، شنو كتسنى؟ وما تنساش اهم حاجة دوز عندي الانستغرام اللي هو هذا، راه تلقى lien ديالو تحت ال description. اليوم غادي نديرو réaction عاوتاني، غادي ندخلو نتسركلو نشوفو شنو كاين، شنو طاري في ال social media، نشوفو واش يهرب لينا ولا لا. داكشي علاش يلا نبداو. Um, dois, três. Olha aqui. بلاتي بلاتي باش نفهم ال plan كيفاش داير. واش الشنيور هذا بغا طير ليها السنة بالشنيور؟ Pode? Não? Quando você falar pode, eu vou. Tá. Não pode. Ótimo. والله تزربت عليها وحق الرب. هذا حل ناضي الصاد، بلا ما تبقاي تدابي وتبقاي بزاف. لقيتوني يلاه غادي واحد السبع وجيت نقول لكم واحد الهضرة. الدري اللي كيتسنى ال message من عند البنت، قول لي اش منو كيعجبك في العكر؟ قول قول. لقيتوني يلاه غادي واحد السبع وجيت نقول لكم واحد الهضرة. الدري اللي كيتسنى ال message من عند البنت، قول لي اش منو كيعجبك في العكر؟ قول قول. لقيتوني يلاه. ما عرفت شنو درت في حياتي حتى شفت هذا الفيديو هذا، دار ليها شمس العشية. طير ليها الحلقة يا شر. اتروس داسرة صاحبي، طنقه مشات هانيه ماشي مشكل، غادي تبصي مولاه وغادي تسنى مولاه حتى يخرا صافي. هذيك الساعة مني حتى هذيك الساعة ترجع لك الحلقة ديالك. هذيك اللحية، هذيك اللحية. وشوف اصاحبي، شوف اصاحبي، بقى عقلتين واحد النهار داو لي بانطوفه اصاحبي، هانيه والله تي هانيه. مبروك علينا الايفون 11 Pro Max، شريتوه ب 120,000. باش شريتو اجي نقول لكم ما بقاوش تيقوا بزاف، راه كاين اللي كيشري ايفون ديال 60,000 كيلصق ليها بحال هادي، كيلصق هادي ديال ايفون 12 ولا 15 ولا سميتو، فهمتيني؟ بحال دابا هذا في المثل تدوه بحال ما هكا، نلصقوا ليها هادي هكا ونبقاو نهضروا بها بحال ما هكا، راه تقول ايفون طيار بحال ما هكا، ها باش السلام عليكم، راه تقول ايفون. في نفس الوقت كنحيدو ليها هادي كيولي شنو سميت كاع هادشي هذا. عرفت سميت تحية التليفون. للجميع، راه في جيجات ايفون. مبروك عليك. شوف شوف فيديو ما كيضحكش، ولكن انا كيضحكنا فاش كيصلب التليفون هكا وصافي كيطرشوه النسيان. شي نهار غادي يهربوا ليا هاد خونا مخيطو. مالك اولدي لاباس؟ سبحان الله العظيم، كان عندي واحد الكارنيش يشبه لك. اسمح لي، اذا غتجوجوا لمرتك. وكان سميتو حفيظ سيزار. نوض فحالك. راه نسيت وباقي ما كملتش معاك هضرتي. انا راه عندي واحد الشرط في هذا الزواج هذا، هذا يبقى في بيت وهادي في بيت، ما يقرب لا ما يروحش يطلقها. هل أنت مسلم يا ولدي أم يهودي؟ اسمع ولدي، الشرع تيقول ما تكون مرتك تدخل بها. الله أكبر ويا. الله يلاه بيه. الله أكبر يا شيخ. بقعة أرضية مهملة. الله يلاه بيه الواحد. أبدي معاك شعرك ودير إيه ولا دير شي حاجة. يلا الإخوان اللي زار يخفف، يلا عايزين ننام. عايزين ننام، عايزين ننام، عايزين ننام يا اخوانا، عايزين ننام يا كلاب. الله يلا بزاف اصاحبي. اخوان بصراحة من احسن الناس اللي كيديروا افلام قصيرة منهم هذا السيد هذا اللي هو مخيطو، والله حتى الدري واعر، كيجيب شي افكار بسطينه صاحبي وحق الله. عايزين ننام. هاكا مراد غنبارطاجي معاك معجزه، عرفتي غتستعملي هادشي غترجعي غتبقاي تشكريني. شوفوا هذا البنات، هاكا مراد، هذا البنات هاد شوية بركة الدواء. شوفوا القريعه قداش باش تعرفوا راه الدواء. الحساب. عييتي ما ديري وصفات باش تحملي وما حملتيش، ها هو اختي اللي غادي من شهرك الاول غتخرجي حامله. هذا غنبارطاجي معاك معجزه، عرفتي غتستعملي هاد الشيء غترجعي غتبقاي تشكريني. شوفوا هذا البنات هكا موراك. دبرتي عليها خاي مراد، ما بقى لك والو تحمل. انت واش هادي بينا؟ والله الا هرب ليا برا، والله الا تسطيها. البونج داير خدمته الصراحة، ولكن ما لاحظتوش بلي راه هادي كبيرة على هادي. كاينه هادي. واش البونج اللي مايل ولا كيفاش ال plan؟ ما عرفتش. وبطبيعة الحال البونج داير خدمته، ضروري البونج زايد واحد النغيزه، فهمتيني؟ او هكا عجبني افران او هكا حبوني. طرطقوا ديك اللعيبة حداه وتخلع. اخويا اللي خاف نجا. وانت كيفاش كدير؟ كدير تسخن في هذا البرد؟ واه الطريقة كاينه. شنو هي الطريقة اللي كدير انت باش زعما تدفي راسك في هذا؟ تغطى مزيان، وحاجه اخرى راه معروفه، تاكل مزيان صافي. كاين حاجة اخرى اللي معروفه؟ واه شي زوجه. زعما راه كتسخن. واضح تسخن. مزوج انت؟ لا انا ما مزوج. يقول لي شبعان البرد. واه شبعان البرد. كيفاش كد اخويا بالرجل شبعان برد، شنو باغي؟ تخشى في وسط المانطا. انا غير نسير غادي نمشي للناس زايا. المعنى الحقيقي ديال اللاعبين او لا حارمين. Luiz Felipe, que é isso? Tá sério, né? Aí, pegaram a gente. Pegaram a gente, mano. Já era. انت ديك النقلة. Ó, pegaram a gente também. Ó, pegaram a gente. Ai, pegaram a gente, não dá. Ó, pegaram. Já pegou todo mundo, já era. Pegou a gente. شوف شوف شوف، سالينا سالينا سالينا، يا غادي ننجحوا كاملين، يا غادي نضوبلو كاملين، يا غنقلو كاملين، يا ما غنقلوش كاملين، سالينا. ولكن لا حنا هادشي هذا ما عندناش في المغرب، حيتاش une fois كيتشد واحد كينقل بطبيعة الحال ما كيفضحش الاخر، فهمتي؟ قليل قليل كيكونوا دوك الاشخاص اللي كيحكمهم الاستاذ ولا شي لعيبة كينقلوا، كينوضوا كيقولوا ليه راه تا هذاك راه تا هذاك فيه واحد الدودة كبيرة. سالينا. واش كتحفظي ال maths ولا جاب لي الله؟ صافي الطلبة نحفظهم، لازم نعرض عليكم هذا Rn، نعرض عليكم. ما عرفتش اخويا واش هادشي هذا الطراميز. نلاحظ ارتفاع نسبة RM. اسمح دامها لازم تخرج أنها تعرف نقل طويل. نلاحظ الارتفاع. الكتابة ديالها بحال الكتابة ديالي في التحضيري. RM، بالنسبة ل RM تعرضت نقل طويل، تستخلص أنها تعرضت نقل طويل، بذلك شنو بقيت نحط تعصبت أنايا ماشي كامل سطور، تعصبت ذلك بوسط الريحي. غادي تعبط ليا. تحفظ ليك، عرفتي شنو غادي ديري؟ غادي تمشي غادي تخرجي من ديك القراية، حاجة ساهله، غادي تجلسي في دار باك حتى غتزوجي. شنو بغات توصل لينا زعما؟ والله ما عرفتش اخويا كيفاش كيصوروا فيديو بحال هذا وكيبوستيوه قبل ما يشوفوه. هذا ما كان اخوتي في هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون عجبكم. اللي ما دايرش like يدير like، اللي ما مابونيش يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا اي فيديو جديد. ما تنساوش دوزوا عندي انستغرام اللي هو هذا. ما علينا نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم. Peace اخوتيكس. A lot of changes, it ain't stopping me. Things change, it ain't hard to see. The vibe be changing when I'm popping in. It ain't no talking.